अब मैं दावत देने चला हूँ फजीलतुल शेख अल मुक़री अल क़ारी अल उस्ताद जनाब क़ारी रिजा अय्यूब हफ़िज़हुल्लाह ताला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहु بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو أرسل رسوله بالهدى أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى أرسل رسوله بالهدى ودين الحق أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى
رسول محمد رسول الله محمد رسول والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار أشداء على الكفار رحماء بينهم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك
لسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا
الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. यार आखिर में दुआ करके जाएं, बड़ी मेहरबानी। बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये दुआ के मुताबिक कारी अब्दुल माजिद साहब आएँ और दुआ करें। मोहतरम मौलाना असगर मदनी साहब, उनका भी मैं शुक्रगुजार हूँ, तशरीफ़ लाए। और गुजरांवाला से जनाब कारी जमीलुर रहमान साहब और उनके रुफ़ाक़ा, मैं सबका तहे दिल से शुक्रगुजार। हाँ, बड़ा खूबसूरत वक्त है ये वाला, कबूलियत दुआ का वक्त है और सारी इबादत की मग़ज़ जो है वो दुआ है। तो आप तशरीफ़ रखें, चंद सेकंड के लिए, चंद मिनट के लिए दुआ होगी। अल्लाह ताला कबूल फरमाए हमारे अल्फाज को। बैठ जाएं यार, मेहमानों के पीछे ना जाएं, आपकी बड़ी मेहरबानी। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान व ला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अअयुन वजअलना लिल्मुत्तक़ीना इमामा। अल्लाहुम्मा रहमतक नरजू फला तकिलना इला अनफुसिना तरफ़ता अय्न व अस्लिह लना शअनना कुल्लहु ला इलाहा इल्ला अंत। अल्लाहुम्मा अर्हम अला हालिना व ला तंजुर इला सूइ अमालिना। अल्लाहुम्मा अंजुर अला अहवालिना या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंत तजअलुल हुज़्न इज़ा शि'ता सहलन। اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتنا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل إثم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة تغننا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأق من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر فتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، أخذنا بالنواصي وكتبت الآثار،
ونسخت الآجال. القلوب لك مفزية والسر عندك علانية. الحلال ما أحلل والحرام ما حرم والدين ما شرعت والأمر ما قضيت. اللهم آمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. اللهم بيز وجوهنا يوم نلقاك. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا من النيران ويسر حسابنا ويمن كتابنا. اللهم سقفل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنات وارزقنا شفاعة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اکرمنا یوم البعث یوم ان نلقاک. اے اللہ ہم تو اسے تیرے ناموں سے پکارتے ہیں. اللہم انا نسألک بأنک نشہد ان لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اے اللہ ہمارے دلوں کے جو حال ہیں اللہ ان کو اپنے رحمت سے معاف فرما. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہمیں ہدایت کے راستے کی طرف ہماری رہنمائی فرما. یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک و طاعتک. اے اللہ ہمارے گناہ بخش دے. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما. اللہ ہمارے گھروں میں بیمار ہیں، اللہ ہمارے ہسپتالوں میں ہمارے مسلمان بہن بھائی بیمار ہیں، شفا عطا فرما. اللہ ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے بزرگ، ہمارے بڑے جو فوت ہو گئے اللہ ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرما. قبر حشر کی منزلیں آسان فرما. اللہ ہم جب تک زندہ سلامت اسلام پہ قائم دائم فرما. اے اللہ کلمہ شہادت پہ استقامت عطا فرما. اللہ جب مر کر مٹی میں چلے جائیں اللہ اس وقت سوال و جواب آسان فرما. اللہ کل قیامت کے روز جب تیرے سامنے پیش کیے جائیں رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین. اے اللہ اس وقت ہمارے گناہوں پہ پردہ ڈال کے ہمیں معاف فرما. اللہ جب کوئی سایہ نہیں ہوگا اس وقت اپنی عرش عظیم کا سایہ نصیب فرما. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. اللہ نبی علیہ السلام کے ہاتھ مبارک سے حوض کوثر کا پانی نصیب فرما. اللہ دنیا میں شرک و بدعات سے محفوظ فرما. جادو ٹونا سحر نظر بد انسان جنات شیطانوں کے شر سے محفوظ فرما. اللہ ہمارے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. اللہ کشمیر ہے، یمن ہے، شام ہے، جہاں کے بھی ہمارے مسلمان بہن بھائی مظلوم ہیں اللہ فلسطینیوں کی مدد فرما. اللہ آزادی جیسی عظیم نعمت سے مالا مال فرما. اللہ پوری روز زمین پہ اسلام کا بول بالا فرما. اللہ اسلام کو قوت، طاقت، شان و شوکت، عزت، سرفرازی عطا فرما. اللہ ہمارے علماء کرام نے، حفاظ کرام نے قرآن پڑھا ہے. اے اللہ ان کا پڑھنا پڑھانا اللہ ہمارا سننا سنانا اپنے دربار پہ قبول و مقبول فرما. اللہ اس مسجد کی انتظامیہ جو اس وقت زندہ ہے اللہ ان کو صحت والی عافیت والی زندگی عطا فرما. اللہ جو بزرگ نوازی فوت ہو گئے اللہ ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرما. اللہ ہمارے بھائیوں نے جنہوں نے کوشش کر کے یہ کامیاب کانفرنس کی ہے اے اللہ اس کو صدقہ جاریہ کے طور پر فرما. اللہ ہمارے دلوں کو صاف فرما. اللہ ہمارے دلوں کے اندر جو قدرت ہے حسد کینہ ہے اس کو صاف فرما. اللہ ہمیں اپنے نیک عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. اللہ اپنی رحمت کا سایہ دراز فرما. اللہ اس کانفرنس کو تا دیر قائم دائم فرما. اللہ آنے والے وقتوں میں بھی اس کو اللہ شاش بشاش قائم دائم فرما. اللہ ہمارا یہ مہمان جو باہر سے آئے ہیں اللہ ان کی حفاظت فرما. اللہ ان کی حفاظت فرما. اے اللہ ان کو جو بلانے والے ہمارے بھائی اللہ ان کی بھی حفاظت فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.